تعال تعال بالطب، تعال تعال. طعميني. هيك. هذا ال baby من هو صغير، لكن ابوه كلب، هذا انحراف. بسم الله الرحمن الرحيم. عادي، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم شباب، معكم زيد او سوبر SBC. اليوم جانا فيديو جديد مع لعبة تحشيش اسمها Who's Your Daddy، مين الكلب ابوك؟ بيغلط من اولها يا اخوان، عيب الغلط. شكل الاب راح يكون احمد، عشان هيك بحكي عنه كلب. معي احمد كالعادة بيلعب العاب الغبية معي. احمد ابك مزبوط، لازم نداري زين بالالعاب الغبية، بس ايش نسوي؟ ايش نسوي؟ الحياة صعبة عشان الاب يوب. ايش طب والله الاب اذا مو قلته. المفروض انا اكون baby وهو المفروض يكون الاب. وقصة اللعبة انه ايش يا احمد؟ قصة احكي لهم اياها. انه ال baby اللي هو زياد المفروض. شو ال baby؟ ال baby اللي شو هو زياد. قصدك يا حبيبي؟ شو قصدك؟ انت يعني انت ايش الفئة؟ والله بدعس عليك. تعال ارمي عليك بلوزة. كيف شكلك؟ اي بتدعس علي؟ بتدعس علي. كيف؟ كيف والله؟ بدعس عليك والله. عشان هيك ما راح تتزوج، عليك. عشان هيك ما راح تتزوج انت. انت مو شغل زيجة. عارف. خرب البيت. شو البيت؟ والله اروح اجيب السلاح. بتشلف يا سيدي انت مشان تعال. المنطقة الخرا. على فكرة لازم انا امنعك تشيل حالك. انت بدك تقتلني، انا ما بدي اصلا. انت يلا backflip، backflip لتحت. تعال تعال بالطب، تعال تعال. طعميني. هيك. هذا ال baby من هو صغير، لكن ابوه كلب، هذا انحراف. خذ خذ العب العب العب. هذا خرا. العب والله وقعت، طلعت انا الرسمات توقع والله كبير. وين والله اطبزها براسك، تعال. بتقدر تمسكها؟ والله بعد بكرهك. شو الهبل؟ تعال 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 بعدين بحكي لك ليش. كان غلط. خطأ طباعي. خطأ مطبعي. تعال تعال. شوف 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 ارمي اسم، تعال تعال عشانك ابوي لازم يلعب انه هيك بيني cute. ارميها وانت بتكسر راس، ماشي؟ استنى. كبست بتعرف تلعب معي. اسمع التلفزيون بدك اياه؟ لا لا. بس شوف اذا بطلع انا بالتلفزيون، اصبر اصبر شوي. روح روح سوي لي فيلم، فيلم رعب. خليه خليه. اكبس control تاعتك. اذا هاي حركات طبيعية انت ما عندك. لا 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 انا مبين انا؟ لا يا كان مبين. والله والله والله. ايوه والله. شفت حالي. احلى باب مشهور على التلفزيون. هيك مبين؟ هي الكاميرا هي هي. creepy هي الكاميرا. شت شت. ايش اخذت؟ كيف بدي اخذه؟ ايش هو؟ واحد بعده، خر عليك. ايش هو؟ زلمة تعال تعال حط لي رجل. كيف شكله؟ شكله غريب شو والله. كيف بدي اخذه يا زلمة؟ ليش عايش؟ ايش هو؟ ايوه معي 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 ايوه. طلع نص وجهي. كيف قفلته؟ هذا التعذيب، هذا التعذيب قفل ابنه. ايش هو؟ Daddy wins. لازم يخلص الوقت. شكلي زلمة زي العرسه. طب يلا rematch. حطيت rematch. يعني بكون انا ال baby عشان اقتل حالي طيارة. والله انسى. ايوه mom should be home. الام بتيجي على ال على الوقت. الله يا كلب. استنى بدي اجيب السلاح اول شيء. oh yeah baby، oh yeah. وين السلاح؟ اقتل حالي سريع. لا اقتل حالي. وين؟ ليش بطيء الحمار؟ يا هي السلاح اخذته. ايوه لا انا بدي اخذه. والله كنت اخذه. ولا بتجلس احسن ما اكبس headshot. امشي معي امشي معي ولا حركة. امشي. ليش بطيء الحمار؟ بطيء كثير. شو الهبل والله كبس shift. هي واحدة على المؤخرة. لا يابا بس بنفع امسكها. لا بنفع امسكها. بتاكلها بتاكلها. ما تاكلها. باكلها كبير. لا لا والله. ارميني كمان، ارميني بموت. في baby key، شو هذا؟ ارميني ارميني كمان اذا والله انه كبير. هي اخذته خلص. امشي معي ولا حركة يا كلب. تخسر تخسر، انا قاعد بموت. لونك تغير، لونك تغير. استنى اجيب الاكل. انزل المطبخ اكل بطاريات. ما شاء الله صريح. انت ever. اي نازل، اعطينا هاي كبير كبير. والله تلعب فيهم. وين اعطيني ما اكلتها خلص. كيف بدي اربطك يا زلمة؟ هي كمان واحدة. جدوك والله حفوز. لا حفوز. هي كمان واحدة. كمان واحد انا رميتهم عليك وانت كنت تلعب. انا خلاص متت، كيف طلع علي؟ شو هذا فوق شيء؟ متت خلص. ايش فوق راسي؟ بس والله كيف ما انا اب منيح. محترم خلتني اموت والله. راس يا زلمة، تستريح من الحياة، ليش تلعب حالك؟ والله. المهم هيك كان الفيديو اليوم، ان شاء الله عجبكم. كان معكم زياد او سوبر SBC، لا تحرموا من like subscribe favorite، وكان معي احمد. احمد ابك. مع السلامة.